سيدي والي مستشفى نهضر لك عليه شوي برك. انطلق سنة 2005 و 2006 ولم يفتح أبوابه بعد بسبب فساد في تجهيزات المستشفى ونهب العتاد الصحي. سبب تعطيل إداري بيروقراطي من طرف قطاع الصحة لعين كبيرة، رغم أننا دائرة نطالب بقطاع صحة خاص، دائرة بن عزيز وبلدياتها بدون تبعية، ولنا الحق الكامل سيدي الوالي، لنا الحق. حنا رانا هذه التبعية تاع عين كبيرة هذه راهي كارثة. رحت للمحكمة تقول لي روح لعين كبيرة، روح للسواقاص روح لعين كبيرة، روح للأخت تقول لي عين كبيرة. الإنسان مهما كان ما لازمش يكذب. أنا واش قلت لكم نجي نزور اللوبيتال، زرنا اللوبيتال وقدام ما نجي لهذا الزيارة راني درت لقاء مع مديرة الصحة البارح، ودوك تجي راهي هنا برك تدخل قال لي لا جيبوها هاي جايه. المستشفى فيه بعض من النقاط الاداريه، بعض من الاصلاحات الاداريه نديروا له القرار من وزاره الصحه ونحلوه به بليزيكيبون تاعو وبالامور الاساسيه نتاعو افيك لي سبيسياليتي دو باز. ما تبقاوش تابعين عين كبيره. المشروع متفقين كيما انتم كمواطنين، حنا كمؤسسه متفقين بالمشروع ماشي باك اون روتار اون سوفرانس. تقول 2005 ولا 2012 مشروع متاخر. انا عندي سنه تبعته، السنه ملي نتبع فيه من كي نقارنوا كيفاش لقيتو شخصيا مع لو ستاف تاعي كيفاش راهو دركا راهو تقدم. مازلنا ما خلصناش. انا اسمح لي مازلنا ما خلصناش، متفقين ما قلناش خلصنا لوبيتال. اول حاجه الساعه وهضرتها من قبل قلت لكم باللي منطقه بن عزيز فازت بلا سيركونسكريبسيون مقاطعه، سماكم ديتوا الاستقلاليه على سطيف ولا عين كبيره، وليتوا مقاطعه بحد ذاتها. لو دوكريف على مستوى وطني راهم يخدموا فيه، ماشي غير بن عزيز مازال ما خرجش. كاينه الصنفه حق كل دائره، وكاينه هذيك الارض اللي ماهيش مبنيه، هذيك هي الارض اللي سرقوها. هنا كانت عندنا 120 سرير هكذا بارطاجات. البارح من 60 زادونا حاولنا 20 في ال20 سرير سما فيها عتاد تاعهم سما مداوى. المستشفى هذا نعاودو نديرو الحكايه نتاعو ماهوش مسجل عمليه مستشفى، بدات بولي كلينيك ومن بعد المجهود نتاع الدوله كي كان سيتي ان بوزوان تاع المستشفى على حسب الملف اللي لقيتها انايا. كانت بولي اسمح لي كانت بولي كلينيك كي خلصوا الانجاز تاع بولي كلينيك داروا لها اكستونسيون باش ولات مستشفى ستي سرير، وعمرها اون بولي كلينيك تندرت لها اكستونسيون خرجت 120 سرير. ونزيد نعطيكم معلومه لحد الان دوكا الوزاره حبست هذا النوع من العمليات. هنا وقع الاشكال، لا تعطل المشروع ولاو زوج مشاريع في مشروع واحد فيه. دوك ما نروحش لكم التقنيات تاع الملف هذه امور تقنيه هذه تعطلت. كاين امور قرارات تجي من الوزاره اعاده التقييم، البروجي كانت بوليكلينيك ولا اكسبانسيون بعد ولا مستشفى، هذه كل امورات صابري دو طون. مدريان هنا حنا في القطاع الصحي يجيبوا شاك وزوج سره يديروا بيناتهم ريسبيراتور طاني سيزي الاكسجين، حاطين غير مونيتور بين زوج سره. كاين لو سي يجي تاع القلب هذا ما كاينش طول، وعطاتنا الدوله 7 تاع دياليز كاين غير زوج وبدلوهم تما داروا لهم شونج بواحد كدا اون بال. انا لي مونطي هنا عندنا تاع دياليز يروح الثاني بحر بريفي. هذا مدريان مهزوز شفت العين شفناها كي نهبطوا كي سقسينا قالوا لنا البيبان كانوا يتحلوا للداخل، عاودنا درناها دقيقه درناهم يتحلوا للبرا. الماشينه كبيره نحاول من الباب داو الماشينه غلقوا جابوا المونيتور يدخل من الباب. شافت عيني باش يحكاو لي انا اللي مونطي الماشينات. L'hôpital عنده دي نورم بين سيلوسي هذا سي ان سيرفيس دو ريانيماسيون. لوبيتال 60 لي عنده ان اريتي دو كرياسيون محدده النشاطات اللي تكون فيها، ما نجتهد فيها انا ما يجتهد فيها حتى واحد. 60 لي مش راح يكون كيما 120 لي. 60 لي اسور لي سوان دو باز، ومع ذلك يعطيك الصحه نبداو فيه ونزيدوا حنا افيك لاكتيفيتي نزيدوا. حنا درنا لي سيرفيس urgent واش هما لا ماترنيتي les urgences la médecine interne le bloc opératoire مع une réanimation post op. ما عندكمش ريانيماسيون تقولي لي غير اسمح لي لي بلان اللي كانوا في الاول ما كانش فيهم داكشي كل هذه كل اجتهادات صححتها انا.
صح تاع وحدي مع اسمعني مع الاطباء او فور ميزور اون ا كوريجي دوك لا ان اوبيتال افيك ان بلاتو تكنيك باش نطمنكم باللي لوبيتال كيما راهو دركا دخلنا في تصحيحات بزاف باش عاودنا اون لا سوفي باش وصل هكذا ومازالت كاين فيه الخدمه. ليموجاليز ما قلناش ليموجاليز ما عندهاش الحق هذه المنطقه هذه ولا ما كاش. ليموجاليز نا جامي ايتي بروغرامي في لوبيتال 60. ليموجاليز انجاز وحده لوبيراسيون مسؤوليه الي جولي الي جولي كاينه الي جولي مجمده دونك نقدروا نرفعوا لها التجميد نديروها ان شاء الله نرفعوا لها التجميد مش رفعوا التجميد دواء ما كانش او يجي من عين كبيره قوت وهضرنا لها المره اللي فاتت ودرنا رينيو معاها اون فان كونت ما كان والو من العبره بالخواتيم قالت لنا مركز كلش وهضرنا كلش وما دارت والو. ايماجيني انت في الطابلو تاع لي سبيسياليست اللي يجيو في الشهر 30 جور كاين واحد برك سقسيها وين راه المشكل وين راه البروبليم. راديو يحبس على الربعه تتكسر من الربعه وروح اذا تقرت ما كانش من ربي لا عندك طوموبيلك تروح ما عندكش تبقى 16 في الدار. سيد الوالي نقطة أخرى السبيطار لحد الآن بور لو مومون مازال يمشي بالمازوت لي شو ديالهم يمشيو بالمازوت. البارح نحكي مع شيفور تاع لومبيلونس قال لي في الشتاء يزيدوا نسا قال لي أنا نشقى الدار نجيب لهم ريزيستونس هذه هي راهم يزيدوا لي شو ديال تاع مازوت وروح شوفهم سيد الوالي شوفهم سيد الوالي لي شو ديال ما عندهاش لي بابار يصوتوا على التاع خدامه باش يخدموا. هنا لا سونتي ما فيهاش لي نورم راهي تمشي ماهيش تمشي بلي نورم. هل ترى دو بواط تاع بارفالكو يكفيو 40,000 نسمه؟ حنايا بن عزيز 40,000 نسمه عندنا دو بواط بار سومان. يعني انت يديك السطر اليوم يديك السطر عم يديروا لك غدوه يدير واحد السطر ما يديروش باسكو ما كانش دواء نون ديسبونيبل تابعين لادمينستراسيون تاع الكبيره. عين الكبيره يسرب لنا الدواء كيف ما نقولكش انا واحد من الناس اللي سيزي كارديان اليوم باش نديرو هنايا وين درتو في اوتر بولي كلينيك وين عين السبت اللي هي سيتي بريفي بلديه تابعه للطيارات تاعي اللي نسكن فيها. هذه لوجيك هذه لوجيك هذه مش حاجه طيب من المغنيه من السبيطار كاين والو السبيطار كاين والو لا تحت السبيطار يا والو. هذا النقايص اللي يتكلموا عليهم في اطار هكا عطي هذاك يشرب الماء هذاك ديال زي مسكين يشرب الماء وانا نكتب البيت. التفاهم اسمع هذا التفاهم هذا اللقاءات هذو هما اللي يخلونا نحسنوا الوضعيه تتحسن بقوه الله نتبعوها باش تحسن وجربوا وشوفوا لا دي الكتريسي هذه لا اون دوا اوفرير لوبيتال مهما كانت الظروف لازم نحلوا ديال لوبيتال لابد علينا حتما نحلوه. نجيبوا وزير الصحه هنا اسمع انا الوالي تاعكم ان شاء الله نجيبوا الوزير هنا لازم الوزير يعطينا دعم ونحلوا هذا لوبيتال لازم نحلوه. اليوم هذه الزياره راهي فار خير راهو والله العظيم راني شوف راني نحس واش نقول. هذه بني عزيز النية تاعنا باش ما نخليكمش تحسوا باللي راكم مهمشين ما راكمش مهمشين. والي الولايه يجيكم عندي هنا 5 شهور في هذه الولايه انا جيتكم 5 شهور انا جيتكم اليوم. لازم نحلوا المستشفى تاع 60 سرير ماهوش 40 سرير سي با ان اوبيتال سون فان ابطون خلونا نحلوه ب 60 سرير من هو بعد اسمع وخلي نزيدوا فيه يعني سيرفيس تاع لي موديل خلي يزيدوها سيرفيس لي موديل. يعني المستشفى باش تكون عنده الاستقلاليه الماليه ويكون عنده المدير الخاص تاعو لازمو قرار انشاء لازمو مرسوم انشاء يديروا وزير الصحه ويقدموا يعني للحكومه. خلي يجينا وزير الصحه ونكونوا عقال وانا نجي مع وزير الصحه وانتم تكونوا معنا ونديو القرار انصامبل. هاي المسؤوليه في الاصل المسؤوليه هو الانسان يتحمل المسؤوليه. هذه النقائص درك نعطيو للسيده المديره باسكو
الشغل الشاغل تاعهم هنا لكل سكان المنطقه، حابين une autonomie dans le domaine de la santé، حابين استقلاليه، حابين لوبيتال تاعهم يتغلوا على النقايص، نذكرك بحاجه واحده، تما كي تعود راح دير حاجه تذكر قول الله سبحانه وتعالى وقفوهم انهم مسؤولون، انتم مسؤولون فما انتم قائلون وقفوهم انهم مسؤولون. ديما تذكر هذه الايه ومشارك في الطريق.